الضريبة على الربح. واحد النقطة اللي بغيت نشيرها ونشير ليها في العملية ديال ملي كنبيعوا العقار ديالنا وكنديروا واحد الربح، وهذاك الربح يعني كنخلصوا عليه الضريبة. خصنا نعرفوا ان قبل ما نحسبوا هذه الحسابات، راه جميع النفقات اللي كتخسرها على هذاك العقار اللي بعتيه راه خصك تدخلها في القاعدة ديال الضريبة. بمعنى انا عندي واحد العقار ديال مثلا القيمة ديالو 100 مليون، يعني وبعته ب 200 مليون، راه ماشي هذيك 100 مليون من 100 مليون ل 200 مليون. هذيك 100 مليون خصني نزيد عليها النفقات اللي خسرت عليه، مثلا درت اشغال ب 50000 درهم او اشغال ب 20000 درهم ولا ب 200000 درهم، خصني نزيدها لهذاك الثمن. يعني ما غاديش تولي القيمة ديالو 100 مليون وانما 100 و 120 مليون مثلا. الا كان كنخلص عليه او كان واحد النفقات ديال القرض مثلا 60 مليون او 50 مليون او 4 مليون، حتى هي خصني نزيدها يعني.